مساء الخير. جامي بجد حد يتاخر في يوم زي ده يا عادل؟ يعني ايه يوم زي ده؟ ما عادي يعني زيه زي اي يوم يعني. لا مش زي اي يوم. انت عارف النهارده ايه؟ النهارده عيد جوازك انت ورانيا، وانت عارف كويس قوي ان الستات بجد بتتضايق جدا وبتزعل لما الراجل بيعملها اهمالات في اليوم زي ده. يعني انا عايزه اقول لك، البابا بتاع رانيا عمره في يوم زي ده كان بيخرج ويسيب اوضه النوم. تلاقيه كنت بتحبسيه في الاوضه وتقفلي عليه بالمفتاح عشان تجبريه انه يحتفل بعيد جوازك. شات اب يو، انت ايش فاهمه في الحاجات الرومانسيه دي يا حبيبتي؟ عشان كده التفاشان بتاع الرجالات بتاعتك كلها كانوا بيجروا منك. الكلام الفارغ اللي عماله تتكلمي فيه ده، الجواز ايه وخيبه ايه؟ طب انا وابو عادل عمرنا ما احتفلنا بعيد جوازنا. يا ماما، هو انت في زيك؟ انت من الجيل القديم. أيوة حبيبي. الجيل المحترم اللي كان بيهتم بس بتربيه اولاده وملوش في الحاجات التافهه الهايفه دي. تافهه حبيبتي انت اللي 60 تافهه كمان. انت ما انا بقولك انتوا ناس بلديه وما تفهموش في رومانسيه ولا تفهموا يعني ايه عيد جواز. بس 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 خلاص ماما، حماتي سناء، كفايه بقى. يا رانيا فين؟ رانيا جوه بتجهز يا ابو ياسمين. كل سنه وانت طيب. مين قدك يا عم؟ عقبالك يا نجلاء، ونخلص منك بقى وتمشي، يعني اقصد تتجوزي يعني وتمشي. يسمع منك ربنا اخويا. مالك يا اختي ملهوفه قوي على الجواز كده ليه؟ يا فاشله، كان ليكي فرصه وخدتيها خلاص. مالك يا حبيبتي؟ لا تعايريني ولا عايرك، الهم طايلني وطايلك، متطلقين زي بعض. بس انا طلعت متطلقه يا حبيبتي سولو بطولي، ما طلعتش معايا شر الشرور عنطر. ايه الاحتفال العظيم بعيد جوازي ده؟ في ايه يا جماعه؟ بيبي كل سنه وانت طيب يا روحي. وانت طيبه يا رانيا، وانت طيبه، يعني ان شاء الله تبقى سنه جميله باذن الله. يا رب. النهارده عيد جوازنا بقى. يا ترى ايه بقى السربرايز اللي انت عاملها لي؟ سربرايز؟ في واحد صاحبي هيجي يحتفل معانا بعيد جوازنا. الله، دي هديه حلوه قوي الحقيقه. بعيد الجواز صاحبك جاي يحتفل معانا؟ لا اصل انت مش عارفه، صاحبي ده بقى له فتره طويله قوي في اوروبا ولسه جاي مصر. ايوه، يبقى الهديه 2 تيكت لاوروبا. بليز يا عادل، انا نفسي اشوف اوروبا بجد. انا مش فاهم ايه حكايه كل الناس اللي عايزه تسيب مصر وتسافر اوروبا دي؟ ما احنا عندنا شرم الشيخ يا جماعه. شرم الشيخ؟ حوش. هو انت بتاخدنا حته؟ اخدك فين؟ مش انا اللي باخد يا ماما، ربنا اللي بياخد. يلا هدخل بقى اوضه النوم، هقعد بقى جوه. يلا. ايه اللي في ايدك ده يا عادل؟ دي شوكولاته جابها لي صاحبي، في حاجه ولا ايه؟ اللي تريجونتي صاحبك ده بجد. ايه عادل؟ ايه يا حبيبي؟ انت كل حاجه تجيبها وتخش انت ورانيا تاكلوها؟ طب امك فين؟ امك اللي خلفتك فين؟ من وهو صغير يا ماما، وهو طول عمره ما بيحبش الا نفسه، اناني. يا ستي ولا اناني ولا غيره. ادي اتفضلوا اهو الشوكولاته اهي، كلوها كلها. وانا هدخل انا بقى ايه اوضه النوم، وانا ورانيا مش عايزين شوكولاته كلهم. لا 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 لا، اتكلم عن نفسك. انا شخصيا اي لاف شوكليت، سو اي ويل ايت شوكليت. خلاص ايتوا انتوا الشوكليت مع بعضيكم وانا في الروم. ها وانا باكل شوكليت. ايه ده؟ ايه ده؟ نوع ايه ده؟ رني شيل تحت رجلك يا سناء، في حاجه بتمشي. مفيش حاجه تحت رجلي، احنا بيناها رباط الجزمه. بجيده طلع لك رجلتين. انا اسمي نعام. هاتر فين؟ هاتر فين؟ تلف اوضته، اوضتك، اوضتكوا او اوضتنا احنا. موجود. ده ما شاء الله، اول مره الاقيكم بتضحكوا كده. ده ايه الحلاوه دي؟ انتوا ايه، ضربتوا الشوكولاته كلها ولا ايه؟ ما سبتونيش واحده. طيب يا سناء. بيبي انا شايله لك 2. يا سلام، ربنا يخليكوا ليا. انا عايزه واحده، عايزه واحده. احسن يجي لك السكر يا مجيده. حلوه. ايوه يا جوز هن. هو جوزها. افتحي بقى يا راجل، افتحي يا مامي بقى. اوه على طول طلباتات طلباتات. حاضر. شكرا.
ما هي ماجدة فتحت وما لقيتش حاجة. انجزي بولمان. افتحي يا نجلة. وعنتر فين؟ عنتر فين؟ عنتر فين؟ عنتر فين بيلعب في الشارع وحد خطفه؟ عنتر اتخطف. روح افتح، روح افتح. بس سيب الجوز هنا. طلبة صاحبي، صاحبي شوقي طلبة. كده انتوا شكلكوا قضيتوا على الشوكولاته. حلوه قوي يا طلبه. لا لا ازاي تقولش كده، احنا انا شايله لك واحده. طب انا عايزه واحده عشان الزكه. طب بقول لكم ايه بقى، نصيحه مني يعني، خفوا شويه على الشوكولاته لحسن يجي لكم اوفر دوس. اوفر دوس يا عم، ما تبقاش اوفر. ولا فرد ده، انتوا عيل عسل العسل والله. الله يعسلك. مين الاموره دي؟ دي ام عنتر. ايه ده، هو عنتر فين؟ عنتر فين؟ عنتر ده. انت اللي مسخره. الراجل عيد جواز النهار. امي نفسك يا رامي، احتمي نفسك. بس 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 مش قدام صاحبي كده بقى. يا عادل، مفيش صاحب بيتصاحب. مفيش صاحب بيتصاحب، مفيش راجل بقى راجل، مفيش صاحب بيتصاحب.